تحية خالصة لكم. لقاءنا متواصل ومستمر وغنمشيو مباشرة نرحبوا بالاستاذ محمد أحليمي اخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة استاذ ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. احوال طيبة على خير. بارك الله فيك، شكرا. استاذ، الجو دابا بارد، اكيد اننا كنستعملوا بزاف ديال المكونات في البراد ديال اتاي، ومن ضمنهم الشيبه. كاين بعض الناس اللي ما تيزعموش عليها، كيقول لك فيها المروره، وكاين البعض اللي والو ما كيحلى ليه كاس داتاي الا بالشيبه. كاين اللي كيقول ما خصناش نكثروا منها، كاين اللي كيقول لا ماشي مشكل، كاين اللي كيقول عندها كدير مشاكل في الكبده، كدير مشاكل في المعده. فاليوم نبغيو نتعرفوا على القيمه الغذائيه ديالها وكيفاش كيخصنا نستهلكوها. شوف اختي سكينه، هذا الكلام اللي كيقولوا الناس كامل صحيح. عرفتي علاش؟ حيت انطلاقا من تجربه شخصيه، لكن شكون اللي كيحسن في هذا الشيء كامل هو المعلومه العلميه والعمليه واللي كتحط امام الناس، واللي كيبقى اللي خصو يستهلك الشيبه يستهلكها بمتعه، واللي كيستهلكها وكيحس بالمروره ديالها يعرف هذه المروره ديالاش. هذا الشيء كامل هذا اللي كيحسن في هذه النقاشات هذا، والمجتمع من حقه يناقش هذا الشيء هذا. علاش؟ لانه كيهضر انطلاقا من التجربه ديالو. لكن اللي نبغيو نعرفوا هو ان في الهندسه، لان كنسمعوا مهندس في كل مجال، ثقافتنا المغربيه كانوا عندها مهندسين. في هندسه الثقافه الغذائيه المغربيه كان الفكر الهندسي، والفكر الهندسي راه ماشي سهل. يعني لما كنقولوا كلام مجتمعي نعم، لكن كلام العلمي العملي كيبقى عنده هندسه. فتستمر المتعه في الثقافه الغذائيه المغربيه ديالنا. اليوم حديثنا على واحد السيناريو اللي عاشوه الاجيال، ونتمنى حتى هاد الاجيال اليوم يعيشوه. هذاك الاستيقاظ الباكر ديال الام، الله يشد لهم الصحيحه، واللي توفوا الله يرحمهم، واللي كتمشي وتسخن داك المقراش ديال اتاي وتعمر اتاي. شو حنا المغاربه كيقولوا كيعمر اتاي. هذا المصطلح ماشي سهل، ما كيقولكش كيصاوب اتاي، ولكن حنا الطياب كنقولوا كينصب، واتاي كنقولوا كيعمر. شتي غير هادو بجوج فيهم هندسه الكلمه، ماشي غير هكاك. كتقول انا غادي ننصب، شنو غادي ننصب؟ مشيتي شي دوله عربيه تسمع النصب يعني هي النصب؟ لا، احنا عندنا في المغرب غادي ينصب الغداء، هي غادي يطيب الغداء، وغادي يعمر اتاي. شي غير هاد الكلمات في اللغه العربيه وفي الدارجه المغربيه راه فيها هندسه. قلت انا هي هندسه من مهندسين كانوا في الثقافه المغربيه. في الصباح لما كان كيتعمر ديك البراد ديال اتاي، كتجي واحد الرائحه فريده من نوعها، اللي هي كتحط في هذاك الشيء واللي ما يعرف بالشيبه. هاد الشيبه اللي هي عشبه غذائيه، شجيره اللي هي معمره، عندها اسماء كثيره بزاف. بالفرنسيه كتسمى لابسنت. علاش؟ لان فيها لابسنتين. الاسم العلمي ديالها لارتيميزيا ابسنتيوم، هذا الاسم العلمي. وكاين اسم اخر اللي هو اسم الشهره، كل واحد عنده اسم الشهره. الشيبه تشهرت بشيح ابن سينا، يتسمع شيح ابن سينا عرف اللي هي الشيبه. فبغيتنا نشير لواحد المساله قبل ما نهضروا على الشيبه، باش نضحضوا كل الامور اللي كتقال. لان الشيبه عاشت واحد المرحله صعيبه في الحياه ديالها. حنا المغاربه كنقولوا الشيبه الحبيبه، معروفه في اتاي وكيشربوها الناس وعزيزه عليهم. عاشت واحد المرحله صعيبه في واحد الحقبه من الحقب. باش نكونوا عارفين هذه المساله، علم الاعشاب علم اللي انا غنقولها وبكل امانه ما خصوش يزعم عليه اي واحد. علاش؟ لانك فيه خطر كبير جدا. هنا قلت هو علم كباقي العلوم. انت ما كتعرفش تسوق، ما تطلعش للسياره، خلي اللي يسوق بك. هكاك عاوتاني كل العلوم. الصحافه ما كتعرفش للصحافه، ما ترماش للصحافه. ما كتعرفش لشي حاجه او لا تعلم. هكاك عاوتاني علم الاعشاب، حيت كاين الاعشاب وكاين علم الاعشاب. لا فيتوثيرابي او علم الاعشاب هو علم اللي تظلم بزاف. علاش؟ يعني سمحوا لي على هذا المصطلح، ما انا ماشي كنكون قاسي، ولكن كندافع على واحد العلم اللي هو علم جبار. مي كانوا الناس اللي تراماو على هذا العلم هذا
بدون اي سن، بدون اي قواعد، الا انه عنده واحد الدبلوم وصافي. فشوف، الاسراف كله خساره. شربتي الماء بزاف تقدر تجيك كوما ادريك وتوفى. وبالتالي ملي كنقولوا الاعشاب، خلط هادي ودير هادي مع هادي ومعلقه قبل الفطور، هذا ليس بعلم، نكونوا واضحين. فبصفه عامه دائما احنا برنامج الصحه والسلامه، علاش كنقول هادشي؟ باش كندافعنا على هذا العلم. انا دائما مع الطلبه ديالي عندنا لا فيتوثيرابي، خصكم تعرفوا مختص في التغذيه في الكارير ديالو كيقرا بعمق لا فيتوثيرابي، وتا الطلبه كندرسوهم هاد لا فيتوثيرابي. يعني باش ملي تشوفوا بروفيل اختصاصي في الحميه والتغذيه كتعرفوا هذاك راه اختصاصي في علم الاعشاب، باش الناس يعرفوا. لان راه التخصص ديال التغذيه راه تخصص ثقيل بزاف. يعني واحد لا كارير اللي هي، يعني ما غنقولش حنا محظوظين، غنقولوا هذا رزق من الله سبحانه وتعالى، كتبنا اننا يعني تلمذنا على يد اساتذه يعني عمالقه في كل المجالات، الجانب الاجتماعي، الجانب النفسي، لان مختص في التغذيه هذا بروفيل ديالو. فهذا دائما احنا برنامج الصحه والسلامه كنقولوا الغذاء اللي يناسب الصحه. ما نقول الصحي لان ما بقيتش كنقدر نستعمل صحي لان استعملت في غير محلها. الصحي محضر في المنزل، يعني طبيعي، بيو، هذه مصطلحات اللي اصبحت حبذا لو ان تزول من القاموس. فالغذاء اللي يناسب الصحه هو تحت شروط. واحد الغذاء انا مناسب للصحه ديالي خصو يكون تحت شروط. من اهم الشروط هي الكميه. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. أتاخذ أزير، أتاخذ الشيبة، أتاخذ الشيح، أتاخذ هادشي كامل. هذا خاص أول نقطة نعرفوها هي الكمية. ثاني حاجة، لبعض الناس اللي عندهم بعض القصور في الفكر العلمي، شوف راه العشبة ديال الزعتر راه نفسها ديرها في السطح وديرها في الجردة راه ماشي نفس النبتة. سي فغي زرعتي انت نفس النبته، الحق ماشي نفس المكونات. لي برينسيپ اكتيف اللي غيتكونوا في الزعتره ديال بني ملال ماشي هما لي برينسيپ اكتيف اللي غيتكونوا في الزعتره ديال تطوان. في الغابه ديال بني ملال ماشي هي الغابه ديال تلاسمطات ولا الغابه ديال يعني الشمال. علاش؟ نعطيكم مثال. النعناع الا كان مواجه مع الشمس ما كيديفلوبيش بزاف الوريقات. الحق الا كان شي بلاصه فيها الظل كيطوال وكيدير الوراق. علاش؟ باغي يقلب على الشمس. ورده مثلا، عندك ورد الجوري غوزي، الا حطيتيه في شي بلاصه مظله كيطلع. علاش؟ كيقلب على الشمس، هو باغي الشمس. حنا اللي كنهربوا منها، النبات باغي الشمس. الحق الا حطيتيه في واحد البلاصه اللي هي مثلا، علاش قلعه مكونه بالخصوص في هذاك الورد؟ علاش التاليوين فيها الزعفران؟ ندير الزعفران في تطوان، راه كاين في ضيعات في تطوان، ولكن استسمح. الزهرات الزعفران، الكروسين والبيكروكروسين والصفخانال ديالها ولو تجيب كميه من حيث الجوده ديال التلوين ما كاينش في العالم. وهذه المساله ديال لا كاليتي مهمه بزاف، لان بعض الناس كيهضر على الزعتر كانه الزعتر نفسه في العالم كامل. لان هذه المساله ديال الزعتر والاعشاب والزيوت الاساس والزيوت الاساسيه راه خصو يكون بنيه علميه عند الانسان باش يقدر يعني يهضر عليها. وهذا لا نعود في هذا الشيء هذا ان شاء الله باذن الله. ففضل الاعشاب على الانسان كبير جدا، شرط انه يبقى علم، ما يدخلش للتخليطات والوصفات وهاد الامور هذه كامله. فاجدادنا كانوا يتعاملون، لان كان وسط منهم اطر صحيه، لان جدودنا راه ما كانش فراغ في التغذيه، كانوا علماء تغذيه، كانوا علماء نفس، كانوا علماء الدين، كانوا يعني ما كانش فراغ، راه كانوا اطر في كل المجالات، وبالتالي المجتمع كان مؤطر. داكشي قلت انا كانت هندسه الثقافه الغذائيه المغربيه. فاجدادنا كانوا يتعاملون مع الاعشاب فيما يعرف بالمنطقه الامنه. شنو هي المنطقه الامنه؟ هي لا بوزولوجي بالعلم ديال لا فيتوثيرابي. يعني انا خذت شيبه انا ما عمرها غدرني طونكو خديتها واحد الكميه، وهذه المساله كانت عندهم دقيقه جدا اختي سكينه، باش كومسا هكايا الناس نصحوا المعلومات ديالنا على شكون اللي جاب لنا هاد الامور ديال ان الاعشاب، لا الاعشاب علم يجب ان يسند الى اصحابه. ماشي سمحوا لي، ماشي من اي واحد خدا واحد الورقه يسمى راسو عالم اعشاب ومختص في الاعشاب وهذه الامور، هذه المسائل ديال كامله.
فكان لابد انني نشير هذه المساله هذه باش من نهضر على الان بحال مثلا دابا الشيبه غنهضروا على الفوائد ديالها وغنهضروا على الاضرار ديالها يعني اي عشبه هذه الطريقه تاعها. حتى مع الطلبه كنعطيو الاسم العلمي، شنو هما لي برينسيپ اكتيف اللي كاينه في العشبه، لاش كتصلح، وإلا كانت سور دوزاج شنو كدير. هادشي اللي غنديرو جميع المستمعين. اي عشبه هادشي اللي غنهضروا عليه اليوم. غنهضروا على الشيبه، الفلاحه ديالها. تلقى واحد علم الاعشاب وما عارفش حتى الشيبه كي كتزرع، ما عارفش حتى الزعتر كي كيتزرع، هو كيسمعها بالزعتر واخا. فانا كنقول هذا الشيء هذا ماشي على شي حاجه، ما باش ندافعوا على الهندسه اللي داروها جدودنا واللي عطاو قيمه لهاد الاعشاب، واللي جينا حنايا بدخول بعض الامور يعني تفسد هذا العلم هذا اللي هو علم الا عرفنا له كنخرجوا منه الشيء الكثير واخا. فقلت انايا لا، غنشوفوا الجانب الفلاحي، غنشوفوا المكونات، غنشوفوا الفوائد، وغنشوفوا الاضرار، وغنشوفوا لي زانتيراكسيون. شنو هما الحالات اللي الانسان الشيبه يحاول انه يستشر مختص في التغذيه ديالو باش كومسا واش ياخذها ولا ما ياخذهاش. فالشيبه الفلاحه ديالها، جيني الفلاحي ديالها بسيط جدا. هي شجيره عندها دوره، شجره اللي ممكن تعمر معك اكثر منك، ممكن تمشي حتى 100 عام. والجميل انك تقدر ديرها في البالكون، تقدر ديرها في السطح، تقدر ديرها في اي بلاصه. دونك الشيبه عندها دوره حياه. هاد الشجره عندها دوره حياه. مع ارتفاع درجات الحراره في شهر 6 كتبدا تنعس، ماشي كتموت. ملي تشوفوها عندكم في السطح ولا راه ما كتموتش، راه غير بعض الناس كيسحبوا راه ميته، لا، هي تنام سبحان الله سالات المهمه ديالها. علاش؟ لان فيها لابسانتين وفيها العديد من المواد غنهضروا عليها. مع ارتفاع درجه الحراره هاد المواد هذه مثلا لابسانتين كتسخن الجسم، هي صافي سخن الحال، ما بقى عندها ما دير. وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. صافي هي سالات المهمه ديالها. دونك شنو كدير؟ تنام. هاد الشجره تنام، كتسقط الاوراق ديالها. بعض المرات كيبقاو شويه الاوراق، دايوغ في الصيف غتلقاوها مره، يعني كتقول لك غير بعد مني. علاش؟ لان لابسانتين طالعه. فالاوراق ديالها كيتساقطوا في الخريف، في بدايه انخفاض درجه الحراره كتستعد هاد الشيبه هذه، كتستعد لينا اكثر ما حنا كنستعدوا ليها. كتستعد هاد الشيبه، كطيح داك الشتاء الاولى، كتقيسها داك اول الغيث، تنتعش. لما تنتعش كتعاود تكبر عاوتاني وتعاود تخرج لنا عريشات. سبحان الله الشيبه راه كتكلم معنا، خصنا نعرفوا غير اللغه ديالها. انا غنوريكم كيفاش هاد النقطه هذه واخا. ففي الصيف كتزيد فيها ماده لابسانتين وكتولي مره، دونك ما صالحاش ناخذوها. ففوقاش كتبدا ملي كيبرد الحال. الشيبه نبات عطري يتفاعل مع المناخ ويتفاعل مع دونك الشيبه اللي عندك انت في السطح ماشي اللي عندي انا، ماشي اللي عندها الاخر، ماشي اللي عند الاخر. دايوغ الشيبه في قديم الزمان كانوا كيستعملوها لان كانت قيمه عند الكتاب. الكتاب كانت عنده قيمه، لان قلت انا هندسه الثقافه، وهنا كنقول الثقافه الغذائيه ماشي الماكله بوحدها، لا. فالكتاب كانت عنده قيمه. شنو كانوا كيديروا وسط من الكتاب؟ كانوا كيديروا ورقات ديال الشيبه. علاش؟ لحمايه الاوراق من القرضيات ديال الاوراق اللي كتاكل الاوراق. كاين بعض القرضيات وبعض الحشرات اللي كانت كتاكل الاوراق واخا. فكانوا كيديروا الشيبه، مستحيل هاد الحشرات تقرب لهاد الكتب هذه. فالمغاربه عرفوا انهم كيديروها مع اتاي، عرش ديال الشيبه مع اتاي. غنجي في الاخر نهضر على شحال ديال اتاي واخا. ما فيها باس ومضطرين ان نعطيو بعض الاسماء العلميه اللي كاينه في هذه الشيبه، واللي من شانها انها يعني من خلالها ندافعوا علميا على هذه الشيبه هذه. هذه الشيبه الماده المره اختي سكينه اللي هضرتي عليها، هذيك الماده المره راجعه لاحتوائها على العديد من المواد اللي كيتسموا لي لاكتون سيسكيتيربينيك. هادوما منهم لابسانتين ومنهم لاكتابزين، ماشي ضروري نعقلوا على اسماء، مي هادوما اللي كاين من هاد لابسانتين وهاد لاكتابزين. هاد لابسانتين من هاج الاسم الفرنسي واللاتيني ابسنت واخا. انا قلت لكم هي الاسم العلمي ديالها ارتيميزيا ابسنتيوم، مي لابسنت جات من احتوائها على لابسانتين، وهادوما سون دي لاكتون. لي لاكتون اللي كيتسموا لي لاكتون سيسكيتيربينيك، وهادوما اللي مهمين وهما اللي كيعطيو وهما القوه ديال الشيبه.
هما القوه ديال الشيبه. انت درتي واحد الكميه اللي هي كبيره عطاتك المذاق المر، اما هي المذاق المر الا خديناها الا كليناها هكا بوحدها ما كناكلوهاش بوحدها، كنديروها بريد، والمغاربه كيعرفوا كيفاش يستعملوا الشيبه. فهي ضماده للجهاز الهضمي. انا قلت في اطار الكميه اللي غنهضروا عليها، حيت الا زادت انا غنعطيكم شنو ممكن دير. الشيبه فيها واحد زيت اساسي ماشي كنحيدوه، لا كناخذوه في الشيبه. انا من الناس اللي ادافع على الزيوت الاساسيه ناخذوها في الاعشاب، ناخذوها في العشبه في حد ذاتها. علاش؟ لان كنكونوا كنتحكموا في لابوزولوجي. وانا نجي نعطيكم مثال ديال الشيبه. فيها واحد الزيت اساسي اللي هو سميتو التيون، THUYON. الوغ هذا التيون، لا تيون هي واحد الماده اللي الا كثرنا من الشيبه كتعطينا دي كونفولسيون، كتعطينا مشاكل. مي في الحدود اللي غنهضروا عليه باش كومسا هكا المستمعين يمشيو معنا في الحلقه. شنو هو الحدود؟ عندك البراد كيتسمى البراد الاسري، هذاك البراد الاسري اللي كيهز 6 الكيسان ولا 5 الكيسان، هذا كدير فيه عرش. ملي كتمشي تقطع الشيبه راها كتدوي معاك، فيها عريشات، عقلوا عليها. ملي تمشيو للشيبه، الشيبه فيها عريشات، هذاك عريش واحد كتحيد منه هذاك اللي يابس وديرو في البراد الاسري، هذاك البراد اللي كيهز اللي كيقد الطفل ولا جوج اطفال والاب والام اللي اسره نوويه. واخا فهذه الكميه المعقوله. وديما خذوا الشيبه الصغيره. علاش؟ لان الشيبه الكبيره كيكون فيها بزاف ديال الامور، الشيبه يعني خصها تكون صغيره، وهذيك الصغيره راه كتكون فيها المذاق فعال اكثر من هذيك الكبيره اللي الانسان كياخذو. واش نشلوها في الاول بالماء بارد ولا الماء سخون؟ سا ديبون، لان الماء سخون عاوتاني خصكم تعرفوا باللي الشيبه راه فيها لي طانان. لاحظوا داك الا خليتوها غير شويه في الماء سخون كيبداو يخرجوا واحد الخضوره، وفيها الفيتامين سي، فما فيها باس نحافظوا على داك الفيتامين سي ديالها. انا شخصيا من الناس اللي كتعجبني المذاق ديال الشيبه، ماشي كتعجبني، اعشق المذاق ديال الشيبه. انا ديما كنقول انا الشيبه الحبيبه، هذه يعني قاعده المغاربه كلهم كيعرفوها. ملي كتجي الشيبه كتعرف جا الحاجه للضيف، كتعرف جا داك الفطور زوين، كتعرف هاد، وفيها لي طانا وفيها الفيتامين سي. واخا كما ان الشيبه من الجميل فيها هذيك المروره اللي الناس كيخافوا منها، هذيك المروره المغاربه. شوف الهندسه الغذائيه ديالو، شوف العقل الهندسي. ما شدوهاش وداروها في الماء وشربوا داك الماء تيزان، لا، شدوا العرش ديال الشيبه وديلوه، نقصوا له لا كونسونطراسيون، حطوه في البراد ديال اتاي. ملي كتحطوه في البراد ديال اتاي، هاد المواد اللي كاينه منهم التيون، منهم لابسانتين، منهم لاغتابزين اللي هضرنا عليه، هادوما كينقص التركيز ديالهم. يعني انت ملي كنشدوا عرش ديال الشيبه وكنحطوه في البراد ديال 6 الكيسان، شحال غتجيك نتايا التركيز؟ غيجيك واحد التركيز اللي فيه النسمه ديال الشيبه والمذاق ديال الشيبه بعيدا على داك المروره. نعطيكم تخيك واحد اخر اللي ما كيبغي، لان كل ما خليتو داك الحرش كل ما كتستافدوا منه اكثر. بغيتي تنقص من هاد المواد غسلوه بالماء طايب، بغيتي تزيد تنقص منه حطو يطلق شي شويه وخليه واحد شي شويه وزولو. ما انا كيعجبني نغسلو بالماء بارد هاد العرش ديال الشيبه ونديرو في البراد ونخليه حتى يطلق مزيان، يعني تقريبا واحد 5 دقائق كتكون طلقات لي برانسيب اكتيف ديالها. فهاد المروره الزوينه اللي كتكون في الشيبه، انا ضد انها تمشي تاخذ ديرها في الماء وتشربها تيزان، حيت هذه النقطه اللي ما بغيتش انا، هي اننا نسبعوا الفوائد الشيبه ونمشيو نديروها في كاس ونخويو عليها الماء ونشربوا هذاك الماء ونقولوا راه حنا سمعناها في برنامج الصحه والسلامه. لا، انا مع العشبه غذائيا. بغيتي ازير استعملو غذائيا، بغيتي الشيبه استعملها غذائيا، بغيتي الزعفران. مثلا نهار هضرنا على الزعفران ديال المغرب، الزعفران فيه الكروسين، فيه البيكروكروسين، فيه السافقانال، قلنا كيطلع السيروتونين، ولكن الا خديتي بزاف يقدر يسبب لك مشاكل الجهاز العصبي، واحد المشاكل خطيره بزاف. اش كيقول لك المغربي كيقول لك 2 شعيرات ولا 3 في البراد ديالاتاي صافي. هذا الاستهلاك الغذائي انا معاه. فشكون اللي يعني يفسد هذه المساله ديال هذا الغذاء؟ هو دير قطرات الزيت الاساس ودير تيزان وشرب هذه ومعلقه وخلط هذه مع هذه ومعلقه قبل الفطور. هذه المساله هذه خصنا نردوا منها البال. واخا فقلت انايا اكثر ما يعشق الشيبه هي الكبده. علاش؟ الكبد الشيبه كتخليه يفرز عصاره المراره.
والشيبه كتخلي ان الامعاء يطلبوا عصاره المراره من خلال افراز هرمون السيسيكا ولا الكوليسيستوكينين. هذا ماذا يعني؟ شنو كيعني هذا الشيء هذا؟ وقايه من الحجر ديال المراره، هضم جيد. علاش المغاربه مين خداو الوجبه ديالهم شربوا اتاي بالشيبه؟ علاش خدوه في الفطور؟ علاش خدوه اتاي بالشيبه؟ علاش؟ لان الشيبه تساعد على افراز لابيل، لا من عند الكبد ولا من عند الفيزيكول بيليار. فكذلك الشيبه فيها فوائد كثيره، غنحاولوا نعطيو شويه ديال الفوائد، شويه ديال لي كونتر انديكاسيون. بحال مثلا الناس اللي عندهم الحجر في المراره، مادام هضرنا على الحجر في المراره، مادام هضرنا على انها تفرز هاد الامور هادي، دونك شنو كدير؟ هي كتهيج المراره. الا عندك حجر في المراره وحجر كبار، ضروري تستشر مختص التغذيه، والمختص ديالك واش ناخذ الشيبه؟ ماشي كنقول ما تاخذهاش، لا، استشر المختص. علاش؟ لان الشيبه كتحرك الكانال، وكتحرك الفيزيكول بليغ المراره، وكتحرك الكانال سيستيك والكانال كوليدوك. علاش؟ لان كيهبط منهم هذاك العصاره هذيك. الناس كذلك اللي عندهم التهابات على مستوى المراره بلا ما تاخذوا الشيبه، باش كومسا هكايا. الناس اللي عندهم مشاكل في الصمام ديال المريء اللي كيتسمى الار جي او، الغوفلو غاسترو اوزوفاجيان، كذلك غير حاولوا تبعدوا من الشيبه حتى يولي الانسان يعني في صحه جيده. الناس اللي عندهم الادويه، ماشي الناس اللي عندهم كريز ديبيليبسي، كاين اللي عنده كريز ديبيليبسي ما درجه منخفضه، المختص ما عطيش الدواء. من الناس اللي كياخذوا الادويه ديال الصرع لا تتوافق مع المكونات اللي كاينه في الشيبه. اللهم اني بلغت اللهم فشل. واخا كذلك الوجود ديال هذا التيون اللي كاين في الشيبه، ها الزيوت الاساسيه اللي خصنا الانسان ما نستهلكاش هكا غير اكثر من 3 ملغ باغ جور ديال التيون ممكن دير لك الدياغي. شنو هو التيون؟ هو اللي كاين في الشيبه. ممكن دير لك شرف الله قدركم تقيؤات، ممكن دير لك دوخه دي فيرتيج، ممكن دير لك كونفولسيون. هادشي كامل هذا الى ما تجاوزنا، حيت بعض الناس كيبغيو الزيت الاساس عاوتاني ديال الشيبه، واستعمل الزيت الاساس ديال الشيبه لا بوزولوجي اكثر من 3 ملغ باغ جور، يعني يسبب مشكل كبير بزاف. اكثر من هكا هو ان تم تلقاو بعض المكملات اللي في لومبالاج الا كان الويل اسونسيال ديال لابسانت اكثر من 50% ما تستعملوش. علاش؟ يعني كيكون مشكل. فلاحظوا نحن نعرج في الحلقه بين ما هو زوين عند الشيبه وبين ما هو في حاله ما الا استهلكناها اكثر، باش نكونوا اعطينا المعلومه بالامانه العلميه. كذلك الناس اللي عندهم الادويه ديال لونكسيتي، الناس اللي عندهم الادويه ديال لي سومنيفير، يعني اللي كينعسوا، واخا هذوما كذلك يعني خاصه الادويه ديال لي سومنيفير، استشر مع المختص ديالك واش ناخذ الشيبه او لا ما ناخذهاش. الشيبه فيها كذلك لي طانين، باش تعرفوهم انكم ديروا في الماء سخون غتلقاو اللون ديال الشيبه كيخرج في الماء. الشيبه تحسن الحاله المزاجيه. عرفتي الا بديتي نهارك بكاس ديال اتاي بالشيبه غيدوز نهار زوين، والنهار كيدوز زوين سا ديبون عليك انت، حيت راه النهار ما فيهش زوين وخايب، انت كيفاش كتشوفوا. فزينوا ايامكم باش بالتغذيه الزوينه، بالناس الزوينين، بالعمل من القلب. الخدمه ديالي نديرها كوميلفو، الوطن ديالي نخدمو كوميلفو، كما كنخدم عائلتي انا نخدم الوطن ديالي، نبغي الخدمه ديالي، التغذيه ديالي، هادشي كامل باش كنزينوا نهارنا ونزينوا. علاش حنا المغاربه كيقول لك الله يزين ايامك، الله يزين ايامك. نعم الايام راه ما فيهاش زوينه وخايبه، حنا كيفاش كنعيشوها. من اكثر الامور اللي هي عجيبه جدا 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 في الشيبه، وعطيوها للدراري الصغار يشربوها بريري ديال اتاي، ماشي تيزان، الله يجازيكم بخير، ماشي تيزان وماشي نكبوا عليها المنشرف، بريري ديال اتاي تزيل الديدان المعويه، تزيل الديدان المعويه والفطريات والخمائر. المراه الحامل تستشري مع المختص لان تقدر تسبب لك مشاكل ديال الاجهاض. هذه مساله باش هكايا نكونوا يعني منصفين في حق هذا الشيء. انا الشيبه كتقول لك انا زوينه ولكن ما تكثرش مني، هكا عاوتاني حتى الماء واخا. فكذلك الشيبه تحد من العمل البكتيري ومن النمو البكتيري في الامعاء، وهذه مساله يعني لا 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 جميله جدا في الشيبه. الشيبه هذاك اللوين ديالها، اللون ديالها الجميل، هذيك فيها مضادات اكسده، وفيها واحد الماده سميتها الكامازولين. هذا الكامازولين من اقوى مضادات الاكسده اللي كاينين في الطبيعه،
وكاين في الشيبه. دونك حاولنا نعرفوا بين بعض الامور اللي هي يعني والشيبه انا قلت لكم في حدود البراد الاسري بداك العريش، راه كتباع عريشات، خذوا الصغارين صوبوا عندكم في الدار باش كنضمنوا ما فيها لا مبيدات لا حتى حاجه، ونديروها في بريريد ديالاتين ونستمتعوا بداك الرائحه. سبحان الله العظيم، الحمد لله ربي عطانا في المجتمع ديالنا هاد الشيبه كنشربوها في الصباح. راه اي واحد دابا غادي تجيه الحنين لهذاك بريريد ديالاتي في الصباح مع الشيبه. وانا قلت لكم باش يولي الانسان في اقصى مستويات الاهتمام ويعيش غذائيا في المنطقه الامنه، هو انه ياخذ غسطه اللي يدير فيها. راه كاين دابا سيروا لي بيبينيير في لي بيبينيير في المشاتل، قول له اعطيني الشيبه عندهم واجده، شدها انت ودير لها التراب شويه الغبار وحطها وهي عندك الشيبه، ممكن تعيش معك تخليها لاولادك وولاد ولادك على شجيره معمره. في الاستهلاك اخيرا في الاستهلاك عريش كنديروه في البريريد ديالاتين وكنستمتعوا به بكل متعه وبكل وسبحان الله العظيم ما كاين ما اجمل انك في الصباح خبيز انسان يسخنه، ماشي نحرقوه، ماشي نديرو بان غريل، لا، خبيز زيت الزيتون، ويقدر يكون زيتون، تقدر تكون بيصاره، في الاخر ناخذوها مع بريريد ديال اتاي بالشيبه. افضل سيناريو، افضل فطور. هكذا كانت هندسه الثقافه الغذائيه المغربيه من المهندسين جدودنا اللي هندسوا هذه الثقافه بكل دقه، وكل حاجه عطاوها الوقت ديالها. مالوغوزمون جينا حنايا وبدينا كنقولوا خلط هذه مع هذه ودير هذا التيزان ديال هذه ودير هذه التخليطه، راه كدير. دابا ولات امور اخرى عاوتاني، ولا هذا المكمل وهذه الماده وراكم جربتوه، شكون اللي جربوا؟ فهمتينا؟ بعض المرات كتعطى دي تيمونياج، انتم جربتوا هذه المواد المدعمه جنسيا وشكرتونا عليها. هادشي خص مراقبه لهذا الشيء هذايا، ان هذه الامور هذه كثرات بزاف. باش نكونوا واقعيين، خذ هذه الماده يعني غتحل لك المشاكل الاسريه. والله حبيبي المشاكل الاسريه ما كتحل الا بالاهتمام بالصحه ديالك وبالتغذيه ديالك وبالعلاقات الاجتماعيه ديالك، وهذا الجانب اي جانب في الجسم، لان هذا الشيء هذا طابوهات، وبعض الناس كيدخلوا بهذه الطابوهات. هذا الجانب الجنسي عند الزوجين راه عنده علاقه مباشره بنمط الحياه، بما في ذلك نمط التغذيه من الصباح حتى العشيه. اما تقول لي انا ناخذ هذا المنتوج هذا غادي يحل واحد المشكل يعني جنسي لا عند الزوج ولا عند الزوجه، فانا بالنسبه لي هذه ضروري خاصها وقفه وضروري خاصها نقاش في هذا الاتجاه هذا. فالله يجازيكم بخير. لا يصح الا الصحيح، وهذه الامور هذه انا يعني المستمعين، انا عارف اختي سكينه ماد راديو ولا صحه وسلامه، المستمعين ديالنا حنا ولات عندهم الفراسه، ولا غايشوف شي حاجه يعرفها واش هذا ولا يعني. مي انا كنخاف على من؟ كنخاف على بعض الناس اللي باقين بعض يعني الانسان باقى شوف، بعض الناس كتكون عندهم الرغبه شي حاجه تضعف التفكير، هادو اللي كنخاف عليهم. انا كنخاف على الناس اللي كتكون عندهم الرغبه في شي حاجه، والرغبه في شي حاجه تضعف التفكير في الصحه. ففكروا في الصحه ديالكم عافاكم. والانسان انا قلت لكم لا يصح الا الصحيح. وشكرا لهذا الشيبه، حنا براسنا حنا كتزاد عندنا قيمه ملي كنهضروا على هذا الشيء هذا وكنهضروا على الثقافه الغذائيه المغربيه. وانا اتوقع اختي سكينه انت كتعجبك الشيبه جو بونس. ماشي بزاف استاذي، ولكن حيت انا كدير ليا الحرقه. نعم. ولكن مره كنزعموا عليها باش نسخنوا في هذا البرد. صح، الصحه والراحه. الله يحفظك استاذ، تحياتي لكم، مشكور جزيل الشكر. وحنا اكيد مازال مستمرين معكم مواصلين. لا سمحتي نتوقفوا مع فاصل ونرجعوا بطبيعه الحال، خليكم معنا.